كندور انا وواحد صديقتي في كراج علال، خونا sac ديال الذهب لواحد الشيخه من طوموبيل، شدونا عاوتاني. ديك الساعة كان باقي السجل المدني محلول، شهدت فينا مولات ال sac، دوزنا 8 شهور ما حيدوا لنا في ستينا في نهار. خرجنا في الشدة الثالثه، شدوني على السرقة البهلوانيه. اشنو كتعني السرقة البهلوانيه؟ يعني كتخدم صبعانك، كتجبدها ليه من الواد، من الحاف، من الطيز، من petite poche. من ال petite poche كتقدري تجبدي؟ ديك الساعة كنتي كتقدري تجبدي؟ اه. خرج كان سراق، الا حصلني الشلح في درب عمر كنرد ليه الكارطونه وكنجبد عليه سبعة النقشات باش ومعايا اللي في جنبي مكالين عليا، كنرد ليه كارطونتو ولا داكشي اللي ديت ليه وكنجبد عليه سبعة النقشات باش يمشي بحالو، ما ينوضش عليا الفرطه وما يحياش عليا. وإلا ما شافكش؟ ولا ما شافنيش حلال عليا. فاني دبوله حمراء كنا كناكلوه، الحشيش هو كان كنكميو ونفرقعو به، وكنا الشراب تا نساليو ونكملو ونجيبو قريعات نقيين ولا بويرات. كل مرة كيهبطوك ب 48 ساعه؟ هذيك 48 ساعة قتلوني بها، عندي شي 1048 ساعه. بقاو يجمعوا لي في 48 ساعه، يجمعوا لي في 48 ساعه، لدرجة صيفطوني بها المحكمة وما خلاوش الوكيل يطلقني. جا تبعني officier من la PJ تيكون مع الحاج فريد، تبعني حتى للجيول وكتب لي اعتقال. ما كيعرفش انا عندي الموس ولا عندي سبعة النقشات ولا poignard. واحد جوج ثلاثه، ما كيجي فاش يهضر حتى كنعطيه صافي. والله يعاون، الله يعاون. بغيتي déclarer سير غنمشي للحبس، ما بغيتيش déclarer انا غنبقى في ال civil. ما لقيناش اللي ردنا عقلنا، لقينا اللي زيدنا في طويل. يلا نمشيو لهاد البار، يلا نمشيو لهاد السينما، يلا نمشيو لهاد القهوه، يلا نمشيو لنا، لدرجة الواحد ما بقاش واعي اش كيدير. السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في قناة دريبي تيفي. معنا الأخت أمينة، سجينة سابقة لعدة مرات، تائبة بوجه غير مكشوف. الأخت أمينة في سن المراهقة والطيش والاندفاع وقلة العقل تأثرت وتجرت العالم الانحراف بشتى أنواعه. هذا العالم ديال الانحراف جر الأخت أمينة لعالم السجون تقريبا 11 مرة. الأخت أمينة في هذه الحلقة بغات تفتح لنا قلبها وتحكي لنا على كواليس الحياة ديالها داخل غيابات السجون، وبغات كذلك تنصح هذا الجيل اللي جاي في الجهد، دراري ودريات، باش ما يطيحوش في نفس الغلط اللي طاحت فيه هي، وكذلك بغات الناس ياخذوها عبرة وما ياخذوهاش قدوة. مرحبا بالأخت أمينة. مرحبا خويا. كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. كلشي مزيان؟ كلشي لاباس. الأخت أمينة 11 سابقة عاد قدرتي تخرجي من عالم السجون الى عالم الحرية. واش الحبس في ديك الحقبة ما قدرش يصلحك ولا انت ما كانش عندك استعداد تصلحي؟ انا خرجت دريه صغيرة لهذا الشيء. انا والديا كانوا كيقريوني، وانا مني تضربت لوجهي، ضربني واحد خو صاحبتي، ما بقيتش قادرة نقرا، وكيعايروني في المدرسة كيقولوا لي مخسره. لحت الادوات ديولي، سمحت في الدراسة ديالي، انسجمت مع الدراري وليت نعمر مع الدراري، ما بقيتش نعمر مع الدريات. الوقت اللي دوك الدراري كنت كنعمر معاهم كانوا كيسرقوا، انا الوقت اللي كانوا كيسرقوا تا انا وليت كنمشي معاهم نسرق. وقع لنا مشكل، مشينا للحبس، مشينا للسجن، دخلنا جنايات، شدونا سطات وداونا العين علي مومن. جاو والدينا وقفوا علينا وداك الشيء، داروا لنا محامي وداروا بانني انا يلا عندي 15 عام، ديك الساعة في 87 وانا زايدة في 72، يلا عندي 15 عام. وقفوا عليا والديا وداروا عليا محامي وداروني احداث، ودوك الناس اللي كانوا مشدودين معايا خداو الحبس اكثر مني. لحنتش انا وصديقتي واحد الدريه اسمها الزهرة حتى هي كانت معايا في التهمة. وقفوا المحاميين نهار الحكام وداك الشيء، خدينا غير 3 شهور، وهذوك الدراري مساكن خداو اكثر منا والله طلق سراحهم وربي دار الخير. في الشدة الثانية كنت كندور في كراج علال، دخل فيا داك ال vice ديال السرقة. كنت كندور انا وواحد صديقتي في كراج علال، خونا sac ديال الذهب لواحد الشيخه من طوموبيل، شدونا عاوتاني. ديك الساعة كان باقي السجل المدني محلول، شهدت فينا مولات ال sac، خدينا 8 شهور، دوزنا 8 شهور ما حيدوا لنا في ستينا في نهار. خرجنا في الشدة الثالثة، شدوني على السرقة البهلوانيه. كنت كندور في الطوبيسات، كنت من هنا، كانت الدنيا غافله، كانت الفلوس، كانت هادي، كانوا والديا ما بحالهمش. كان با نجار، تحيدوا ليه صبعانو، ما بقى اللي يخدم علينا. تمي خدمت علينا مسكينه، كتبيع وتشري في الجوطيه، ما عندهاش. شفت تاعي انا وليت، يا ربي تسمح لي، انا وليت كنمشي نسرق ونجيب ليهم تا هما، لحيت هما اللي ولدوني ورباوني. اختي امينه، قلتي السرقة البهلوانيه، اشنو كتعني السرقة البهلوانيه؟ السيره. كيفاش زعما؟ يعني كتخدم صبعانك، كتجبد عليه من الواد، من الحاف، من الطيز، من petite poche. من ال petite poche كتقدري تجبدي؟ ديك الساعة كنتي كتقدري تجبدي؟ اه، وكان كيساعدنا الفرواي الحمر. الزيزوار الحمر اللي كنجيبوه من خريبكا. نوع ديال الزيزوار؟ اه، كتحطو كيتحل، ها كتحطو على الحاجة دغيا. يعني دابا انت دخلتي لهذا العالم ديال الانحراف ودخلتي للسجن صغير، عندك 15 عام. عندي 15 سنة في عمري. تعذبت نهار دخلت للسجن ديال جنايات، دخلت للسجن ديال عين علي مومن، تكرفسوا عليا الموظفات وتكرفسوا عليا مسجونات وتضاربت وليت ضاربه وحده، ودخلت ال cachot 15 يوم حتى جاو دارنا عاد خرجوني. بقاو يطلبوا عليا المدير، ديك الساعة كان مدير النجد عبد الله، في 87 كان النجد عبد الله مدير ديال السجن الفلاحي بعين علي مومن. هي هذيك ملي طلبوه دارنا وداك الشيء، ضربت 5 ايام في ال cachot، خرجني، قال لي ما تبقاش ديري لي الصداع. دخلني واحد البيت ديال prévenus، حيت ديك الساعة انا باقا ما محكوماش، باقا جنايات، باقا ما عارفاش اش عندي. دخلني ال prévenu، عطاوني paillasse، بركوني، قالوا لي ما تبقايش ديري الصداع، الا درتي الصداع راه غندخلوك عاوتاني ال cachot. بركت وحمدت الله وبركت شت الله اش دار ليا تاويل اللي دار ليا. داخل السجن كنتي قبيحة ولا ظريفة؟ الا ما كنتيش قبيحة ياكلوك، كنتي ظريفة راه يوليو يشتفوا عليك ويعطوك تصبني لهم حاشاك مايوات، وما يعطوك تجفي لهم، تضربي الطواله، تصبني لهم حوايجهم، ديري لهم اي حاجه. كنتي قبيحة راه غادي يحترموك وغادي يعطوك اتساع، عارفين كضربي. عمرك ضربتي شي واحد؟ ضربه شي خمسة. داخل السجن ولا خارج السجن؟ داخل، ضربه جوج داخل السجن، وكانت غتعاود عليا المحاكمة وداروا ليا كان عندي عام ونص، زادوني 6 شهور، وداروا لي motif كبير يهرس الصغير، فهمتي؟ بحال اندماج، اندمجوا لي الحكم، وال motif ديال العام ونص هرس لي ديك 6 شهور. واخا، عاودي لنا شي طريفه كانت كتوقع لك كنتي مثلا كتسرقي ولا كتديري شي حاجة في هذا الشيء ديال الانحراف ديالك. اش غنقول لك، كنخرج كنسرق، الا حصلني الشلح بدرب عمر كنرد ليه الكارطونه وكنجبد عليه سبعة النقشات باش ومعايا اللي في جنبي مكالين عليا، كنرد ليه كارطونتو ولا داكشي اللي ديت ليه، وكنجبد عليه سبعة النقشات باش يمشي بحالو، ما ينوضش عليا الفرطه وما يحياش عليا وما ينوض الصداع عليا. وإلا ما شافكش؟ ولا ما شافنيش حلال عليا. كان دار الهوندا ولا شي حاجه، ديك الساعة ما كانوا لا triporteur ات لا والو، كان دار الهوندا كنحطها معانا واحد مول الهوندا داير معنا اليد، كندورو حنايا راه ثلاثة ولا اربعه، كل كيجيب هذا وكنشدو الهوندا ونديوها. كنا نديوها لواحد السيدة تنقولوا لها هي كتسكن في المسيرة، راه ولات لاباسا عليها، كانت تشري الخضرة، وكنا تنجيبوا لها السلعة حتى من كرتونة الزيزوارات تتخلصنا فيها ب4 المليون. كنا تنجيبوا لها السلعة كنحطوها لها، كتعطينا رزقنا كنخرجوا. واش كنتو غير نتوما ولا كانوا عاوتاني وحدين اخرين كيخرجوا معاكم؟ حنا كنا بزاف، ولكن كنتفرقوا، كله كيمشي القنت، كله كيمشي يدبر على راسو. كاين اللي كيسرق بالليل، ديك السرقة الغير موصوفه، وكاين اللي كيسرق بالنهار، كاين اللي كيدير ترومباي، كيدير سرقه بهلوانيه من ترومباي، كاين اللي كيمشي يدير تخمات بحال هكا من درب عمر كراطان، يدخل المحلات تواب يقيد هنا هنا، المهم راك. دابا الشفرة فيها انواع؟ انواع. فيها تخمالت، فيها البهلوانيه. البهلوانيه، فيها vol confiance، vol qualifié، فيها vol licence، بزاف انواع السرقه. هي علاش تيقولوا السرقة الموصوفه والسرقة الغير موصوفه؟ الغير موصوفة هي ديك الواعره اللي تقدر تكون داخل شي دار باغي تخون وخرج لك شي واحد ناض لك من الدار، تقدر تقتلو. والموصوفه؟ والموصوفه هي ديك اللي باينه، تخمالت، بهلوانيه، داكشي عادي. دابا راه ولا داك السرق ديال كتوقف بنادم كتبقى عليه ديك بالهضره السماوي. كدي ليه ديالو. هذا السماوي. لا، راه عندها سميه اخرى. دابا نتوما ملي كنتو كتخرجوا كديروا السرقة كنتو كتكونوا مخدرين ولا لا؟ مخدرات؟ من طبيعة الحال. من طبيعة الحال تبلينا بالكارو، تبلينا بالحشيش، تبلينا بالقرقوبي، تبلينا بالشراب، تبلينا بكل شيء. بداك الوقت، داك وقت الصغر، كان الواحد ما عندوش العقل وفاقد الذاكرة ديالو، وباغي على الفلوس وباغي يلبس وباغي، وكان داك الشيء غالي وكانت فلوس موجوده. بالنسبة للمهلوسات، شنو هما نوع المخدرات اللي كنتو كتستعملوا بزاف ملي كتبغيو تخرجوا تسرقوا؟ واش المهلوسات؟ واش كان المهلوسات، كان الحشيش؟ داك الفانيد بولا حمراء كنا كناكلوه، الحشيش هو كان كنكميو نفرقعو به، وكنا الشراب تا نساليو ونكملو نجيبو قريعات نقيين ولا بويرات ولا هادي. لا، حنتاش الوقت ديك الساعة ما كانش عندنا الفرصة باش نخدمو ولا لقينا اللي غادي يردنا عقلنا وقلنا هاد الطريق ما مسلكاكمش، دوزوا لهاد الطريق، وهاد الشيء ما دايمش ليكم، سيروا تخدموا وديروا علاش ترجعوا. ما لقيناش اللي ردنا عقلنا، لقينا اللي يزيدنا في طويل: يلا نمشيو لهاد البار، يلا نمشيو لهاد السينما، يلا نمشيو لهاد القهوه، يلا نمشيو لنا، لدرجة الواحد ما بقاش واعي اش كيدير. ما لقاش شي واحد اللي غادي يرد ليه عقله ويرد بيه ويقول مسكين نرد ليه عقله في سبيل الله. والو، كاين على اللي يلوحك الهاويه. حنا كنصحابو الوقت تبقى هكاك، غتبقى الفلوس مشتة علينا وغيبقى الخير موجود وغيبقى وتا السجون غيبقى تبقى فيهم الماكلة وغتبقى فيهم الحشيش والفانيد والشراب ويبقى فيهم اي حاجه. والو، دابا صافي جمعت راسها. دابا الحبس ما بقاش كيف ما كان؟ لا، دابا الحبس لا ما عندكش ما تاكلش، تخدم كرافه، تجفف العباد الله وتصبر ليهم، وعندك اللي يجيب لك راك تعيش. وداك الشيء ديال المخدرات وداك الشيء اللي كنا كنسمعوا في هذاك الحقبة القديمه؟ لا، دابا في الحبس، هاد الحبس ديال دابا ما بقاش. ودابا اشنو هو اللي كيخلي السجين ما يبقاش يرجع للسجن؟ يعني شي ملاحظة اللي تخلي السجين ما يبقاش يرجع. الملاحظة اللي تخلي السجين اللي ما يبقاش يرجع للحبس هو ما يمشيوش عنده عائلته، ما يزوروش، ويعيش مقهور في الحبس. وهذا الحبس ديال دابا ما فيه لا ماكله لا حتى حاجه، ما حتى حاجه. صافي، كاين هذا المدير اللي كاين زامط ليا المساجين، يعني حتى حاجة ما بقات تدخل. بغيتي تدخل سوق راسك راه دوز هاد المرة الحبس، تخرج راه ما تبقاش قادر ترجع ليه، لا حيت دوزتي فيه العذاب. هذا هو الحبس ديال العذاب، هو هذا الحبس ديال دابا. دابا في صالح المسجون، الحبس خاصو يكون مزير ولا مرخوف؟ صالح المسجون خصو الحبس يكون مرخوف، يدير ما بغا، تا هو يدبر على راسو، تا هو من هنا من يدير قويميلتو وهادي. لا، اللي بغيت نقول لك دابا المسجون باش ما يبقاش يرجع للسجن، واش خاصو الحبس يكون مزير من الداخل ولا يكون مرخوف؟ خاصو يكون مزير ومزموط باش ما يبقاش يدخل الحبس ولا يفكر يدير شي حاجة اللي غتدخلو لذاك القنت. لان الا كان واعي وعنده العقل وهادي، الا تشد مرة ولا ما عمرو تشد، يشوف دوك اللي مشدودين مساكن اش واقع عليهم. كاين موظف اللي يقول لك سير لامك ريح لها عالك والديك، والديك شرفه، والديك حجاج، راه انت اللي خرجتي عليهم. كاين اللي يبدا يضرب فيك، كاين اللي يدفعك، كاين اللي يقول لك بزاف د الحوايج. الحبس دابا حاليا، هاد الجيل الصاعد وهاد الجيل اللي فيه دابا، كنطلب منه وكنطلب من الله سبحانه وتعالى يبعدوا من طريق الحبس، ما يديروش شي حاجة اللي تدخلهم للحبس، لان الحبس راه فيه التكرفيس وفيه العذاب وفيه كل شيء. دابا شكون اللي كيتكرفص في الحبس؟ الوالدين هما اللي كيتكرفسوا على برا، هما الاولين. اكثر من المسجون؟ والمساجين اللي كيتكرفسوا هما اللي ما كيجي عندهم مساكن حتى واحد، اللي ولاد بالنيكس، يقول لهم ولاد بالنيكس. يعني هذوك هما اللي كيتمحنوا وكيتعذبوا هادوك كثر. كيتعذبوا ويضربوا ال curfew ويجفوا لهاد الناس وما يخليهم يديروا ليهم باش ياخذوا كارو ويعطوهم ما ياكلوا، ويعطوهم دوينينات ويعطوهم مينيضه ويعطيهم sachet نيدو وهادي وهادي. غادي نخرجوا من الحبس وغادي نقول لك واحد الظاهرة ولينا كنعيشوها بزاف في الاحياء الشعبيه، هو التعاطي للمهلوسات، الفانيد، بواحد الشكل كبير، وحتى من جهة الدريات. دابا شنو هو السبب اللي كيخلي الفتيات ولاو كيستعملوا المهلوسات؟ كاينين كل وحده وعلاش كتستعملها. كاين اللي كتستعملها على قبل مسكينه دارهم ما عندهمش، كتبغي تخرج تدبر بها وتخرج تجيب حتى هي مصروفها، وكاين اللي كتستعملها حتى هي بغات تخرج للزنقه وكاك عمدا، بغات حتى هي تذوق هادي وتذوق هادي. وكاينه مسكينه اللي كتكون عام مشروره، غير جارينها معاهم، اللي داروها هما كديرها معاهم. هاد الفتيات ديال دابا كلهم تعاطاو الحشيش، تعاطاو الشراب، تعاطاو الهلواسه، تعاطاو الغبرة، تعاطاو اي حاجه، حتى السيليسيون تعاطاو ليه. والسيليسيون علاش تعطاو ليه بزاف؟ لا حيتاش رخيص، داير 10 دراهم، ارخص بليه. وكتطلع ولا ما كتطلعش؟ كتجيب la dose، هي عندها la dose ديالها. وما عندها شي تاثير على الصحة مع المده؟ عندها التاثير على الصدر وعلى الريه. عندها التاثير ديالها. دابا واحد المثال كيقولوا الداخل للسجن مفقود والخارج مولود. واش هذا المثال صحيح؟ صحيح. كتدخل الحبس ما كتعرف راسك واش غتخرج عند والديك ولا ما غتخرج. كنتي محكوم مده قليله كتبقى على بالك راك باغي تخرج الزنقه، ولكن الا كنتي محكوم بمدة كثيرة كتقول نقدر نخرج لدارنا ولا نقدر نموت في الحبس ولا نقدر منين نبغي نخرج نلقى امي ولا با ماتوا ليا. هذا هو المسجون فاش كيتضرر بصحته. الاخت امينه، ملي كنتو في السجن كيفاش كنتو كدوزوا الوقت؟ ملي كنا في السجن اسيدي كنا كندوزو الوقت، ما كانش عندنا داك الوقت التلفازه، الوقت اللي كنا حنا داخلين الحبس كندوزو الوقت مع بعضياتنا، نوضو نشعلو الفتيله، نطيبو شي طوق ديال اتاي، ولا نطيبو شي قزانه، ولا نوضو نقراو شي كتياب ولا شي سيداتي الا كانت، ونوضو نلعبو ديك الكارطه، كنشدو دوك الوراق ديال السكر طوك. قلتي لنا طوك، شنو هي طوك؟ طوك هو البراد ديال اتاي، داك الحك الطويل اللي كيصوبوا فيه دابا الحلوة ديال الغراف. وقزانه، قلتي قزانه. قزانه هي واحد كيعطيوها لك تما، كاينيت واحد السويبيره وبحال ديك الصفاره ديال الكوكوط، ديك الكسكاس ديال الكوكوط من تحت وفيها اليدين مسدوده، هذيك هي القزانه. كنتو كتغنيو وكنتو كتشطحوا؟ كنشطحوا كنغنيو في وقتنا، والموظفات كيجيو، كاين اللي كيشطح معنا، كاين اللي كيدير لنا قوسيني حتى الغدا نخرجوا عند المدير ناكلوا العصا. كيفاش اش كيديروا لكم؟ قوسيني. شنو هي قوسيني؟ يعني كيسد، كتجي كتبرى منا، كتقول لنا نتوما ما بغيتوش تحشموا، كتسد علينا البلاندي. غد ليه كتجي المديرة كتخرجنا عندها. حيت بقيتو كتشطحوا وكتغنيو. كنشطحوا، هي سكتنا سكتو، حنا ما سكتناش. وكانت عندكم شي اغاني خاصة كتغنيوها في الحبس ولا؟ اغاني بيدونسيين ديال الحبس. بحالاش بيدونسيين؟ بحال يا الظالمني ما نسمح لك على طول الزمان، بحال سيدي قولي لنا شي مقطع من هذه. يا الظالمني ما نسمح لك على طول دوام، انا صابر لعذابك وانت فرحان، هضرتي فيا بكلام قاصح وتزيد معاني، وما نسمح ليك يا المرد ما في كمان، واش تسلني وانتقمتي مني قدام العديان وتخلصتي مني، والحبس يا الحاقر كيفاش ندير، والعين باكية ماشي خسارة فيك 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 اللعبة، وانت اللي كويتي قلبي بالنهار، سهران طول ليالي مع لبا جدية حبابسية، سهران طول ليالي مع لباندية سكيرية، والحبس يا الحاقر كيفاش ندير، والحبس يا الحاقر كيفاش ندير. الأخت أمينة، ملي دخلتي للسجن ما كنتيش كتكمي؟ لا ما كنتش كنكمي، ولكن ملي تضاربت وقع لي المشكل ودخلت الكاشو، جاو والديا وخرجوني من الكاشو، ديك العصاب وديك المضاربة وداك الشيء، اضطريت نشعل الكارو. انا تبليت من 15 عام وسط الحبس، واللي بلاوني ما نسمحش لهم. الاخت امينه، مني كنتو كتسرقوا مجموعين، واش كنتي غير بوحدك اللي دريه وسط الدراري ولا كانوا معكم شي دريات اخرين؟ كنت بوحدي اللي دريه وسط الدراري، لحنتاش كنت حاسبه راسي انا دري، ما كنتش حاسبه راسي دريه، لحنتاش الدريات ما لقيتش فيهم الخير، الدريات حرشوا عليا تضربت في وجهي، الدريات كانوا كيعايروني والمخسره وهادي سيري والفاعله والشفاره وهادي وهادي. من تما انا ما بقاش عندي اصلا كاع مع الدريات، وليت تنعمر مع الدراري لدرجة وليت كنخرج نسرق معاهم، وليت كنمشيو فين ما مشاو كنمشي معاهم بحال شي صديق ديالهم. دابا ديك الكلمة اللي قلتي ديال الدريات كانوا كيقولوا لك المخسره، هي اللي عقداتك انك ما بقيتيش بغيتي تجمع مع الدريات. نجمع مع الدريات، ما بغيتش نكمل الدراسة، ما بغيتش بزاف د الحوايج. اخت امينه، سمعناك انك انت واحد المرة تعتقلتي انت وولدك صغيور. هي اعتقلوني انا وولدي صغيور، ما دايرة حتى حاجة، لقاوني باركه انا وياه في الجريدة دايرين ديك حمله تمشيطيه، لقاوني باركه مع ولدي، قالوا لي اش باركه ديري هنا؟ قلت لهم ما كندير والو. قالوا لي نوضي انت راه هنايا كتسرقي عباد الله، قلت لهم انا ما كنسرق والو. داوني للكوميساريه ديمومه الساتيام، دخلوني دوك البوليس général في الجيول، قالوا لهم لا هاد السيدة عندها ولدها ما نهبطوش، دري صغير كيرضع. اش قال الضابط اللي مهبطني؟ قال لي لا حنا غنعيطوا على الوكيل وغتسمع بودنيك. عيطوا على الوكيل، قال لي راه عندها ال motif راها بالجرم ديالها ومعها ولدها خصها تهبط. الوكيل سينا الورقة، عيط على. ال brigadier chef ديال الجيول قال ليه هبطها هي وولدها، راها معتقله، عندها اعتقال. الاخت امينه، كنتي كل مرة كيهبطوك ب 48 ساعه. هذيك 48 ساعة قتلوني بها، عندي شي 1048 ساعه. بقاو يجمعوا لي في 48 ساعه، يجمعوا لي في 48 ساعه، لدرجة صيفطوني بها المحكمة وما خلاوش الوكيل يطلقني. جا تبعني officier من l'APJ تيكون مع الحاج فريد، تبعني حتى للجيول وكتب لي اعتقال في المحضر ديالي. واش هما صيفطوك بغاو يتهناو منك ولا؟ بغاو يتهناو مني حتى قهرتهم ديك 48 ساعه. وشنو السبب اللي كانوا يخليهم يشدوك في ديك 48 ساعه؟ كنكون كنسكر، كنكون مريحه بشي قونت، كنكون كندور، كيسحبوني كندور باش نسرق ولا هادي، كيهبطوني. ملي كيلقاو عندي لا plainte لا والو، صافي كيديروا لي 48 ساعه، كنخرج من عند الوكيل. دابا انت بحال وليتي مشبوهه، ولا هو كيشوفوك؟ عا كيشوفوني كيشدوني. كيشدوك يعني. الاخت امينه، سمعناك انك ضاربتي شي مرة في الحمام ورونتيها. ضربت في الحمام، تبعوني شي وحدين سارقاهم ودخلت للحمام. هادشي عاماش؟ هادشي في 97. في 97. عطاوني 6 شهور عليهم. اشنو كنتي دايره؟ كنت سارقه شي وحدين وسلت عليهم انا وصاحبتي وهربنا ودخلنا الحمام. شافنا شي واحد فيهم، تبعونا للحمام، دخلوا عندنا الحمام فيه العيالات. العيالات بداو يغوتوا، بدينا نتضاربوا معاهم بالسطوله وبالقباب وداك الشيء، حتى خرجوا العيالات من الحمام. جا مول الحمام سد علينا، هرسنا ليه الباب، هربنا. مشى شكا بينا في ال commissariat. من الوقت اللي مشى شكا بينا في ال commissariat ما تاقوش بيه، لحد حنا باقيين دريات ديك الساعة صغار، ما تاقوش بيه، طلقونا. ملي طلقونا مشى دار شكاية الوكيل الملك، عاد جاو داونا وحكموا عنا ب6 شهور. 6 شهور اللي دوزتو؟ 6 شهور انا وصاحبتي، 6 شهور، 6 شهور. من بعد خرجتي، ومن بعد كان شي اعتقال اخر؟ من بعد خرجت عاوتاني، تعتقلت عاوتاني، تعتقلت انا وصاحبتي على السرقة عاوتاني. دائما كان على السرقه؟ لا، وكاين شي وحدين ضربوا جرح. اش كنتي كضربي؟ دراري، دريات؟ دريات، لحين تاشينيت ما دوك اللي كانوا كيقولوا لي مخسره وكانوا كيعايروني وعقدوني، وحقدت على البشرية وحقدت على الدريات وحقدت في حياتي، هما اللي ضربت. شحال من واحد قلتي لي؟ ونقول لك الاسماء ديالهم. شحال من واحد ضربتي؟ لا، بدون ذكر الاسماء. ضاربه ثلاثة دريات وجوج دراري. دابا هذيك الضربة اللي ضربتي تما ما تكونش هي السبب اللي خلاتك انك كما قلتي تولي حاقده على المجتمع؟ لا، انا حقدت مني تضربت الوجه، حقدت انايا، ما بقاش صافي، واخا دير لي اللي درتي لي صافي. صافي وليت حاقده انا، وليت لا بالي الواحد وجبدني وبغى يدير معايا شي حاجة كنضربو قبل ما يضربني، قبل ما يبدا بيا، قبل ما يتغدى بيا ونتعشى بيا نتغدى بيه. دابا انت ملي كتضربي شي واحد كترتاحي؟ اه، كيجي حاقرني ما كيعرفش راني عندي الموس ولا عندي سبعة النقشات ولا poignard، واحد جوج ثلاثه، ما كيجي فاش يهضر حتى كنعطيه صافي. والله يعاون، الله يعاون. بغيتي déclarer سير غنمشي للحبس، ما بغيتيش déclarer انا غنبقى في ال civil. ما كانش شي واحد انت كتضربيه وكيدير لك تنازل ولا كيبعد منك؟ غنقول لك واحد الكلمه، عمر شي واحد ما دار لي تنازل على قبل القباحه ديالي، ما كنتش كنصبر، حتى واحد ما دار لي تنازل. اللي ضربته déclaré كنمشي ندوز الحبس. اخر وحده راه كتبيع الكار، وحده قهوة ميلازو، ضربتها وخديت عليها شهرين، لحنتاج قلت لهم راه فايته ضرباني ولو ماشي هي اللي ضرباني. الاخت امينه، ما ندماش على هادشي اللي دوزتي؟ لا، ندمت عليه من 2002، ندمت على هذا الشيء وقلت كون عا ما دخلتش الحبس وما تبليتش وبقيت مقابله وليداتي. دابا راه عندي الوليدات وليت ربت بيت، وكنطلب من الله ومن هذا الجيل اللي طالع والدراري الصغار والدريات الصغار مساكن ما يعيشوش داكشي اللي عشتو انايا، لحنتاش داكشي اللي عشتو انايا خايب ليهم، حتى انا ندمت عليه. كنبغيهم يعيشوا شي حياة زوينه، يخدموا، يديروا مستقبلهم، يدبروا على شي خدمة زوينه، يقراو، يوصلوا شي حاجه، يوليو في المجتمع، ما يوليوش بحالي انايا، لحنتاش انايا صافي pour rien. انا دابا كنطلب باش نمشي عند ديك الناس اللي قال لهم الملك عطيو المساجين دوك القدام، عطيوهم باش يعاونوا تما ويبيعوا ويشريو، وما عرفتش فين نمشي. الاخت امينه، الا عطيناك العقل ديال دابا والصغر ديال ذاك الوقت اللي كنتي منحرفة فيه، اشنو كنتي غديري؟ كون كان عندي العقل ديال دابا بداك الصغر، انا من حارف ما نتبلى ما والو، كرة خدامه وعندي محالي وعندي وليداتي وعندي اي حاجة كنتمناها في حياتي كراني وصلت ليها، ولكن ما كانش عندي العقل، كنت دريه صغيرة وطيشه. كون كنت بعقلي بحال دابا يعلم الله اش كاين. الاخت امينه، نعم سيدي. بغيناك توجهي لنا واحد الرسالة لهذا الجيل هذا اللي صاعد وغادي في الجهد وباغي عاشق الانحراف، بغيناك توجهي ليه شي كلمة. نوجه ليه الكلمة، حيت شينيت حنا ما لقينا بداك الشيء والو، وهذا الجيل ديال دابا كنطلب منه وكنطلبو يسمعني، انا بحال اختو بحال امو بحال اي حاجة. اسمع مني اوليداتنا اللي طالعين دابا وبنياتنا، كان والجيل طالع الصاعد دابا، كنقول لكم ما ديروش شي حاجة تدخلوا عليها الحبس، لا حيتاش الحبس خياب ما بقاش كيما كان. الحبس القديم كان زوين، كان فيه اي حاجة موفره لك، اما دابا ما موفره لك والو، غير العصا ويعايروك ويعايروا لك والديك، وتعيش واحد الحاجة في واحد الحالة لا يرثى لها. لا حيتاش الحبس تيبقى اصلا غير حبس، ماشي بحال تخرج الحرية تبيع وتشري، تاكل وتشرب، تخدم، تقلب على قهوة، garçon في قهوة، المهم راك الحرية وراك مبعد من دوك الشبهات ديال السجن، داك الشيء ديال اللي غادي يوصل داك القنت ما عنده لاش يوصل ليه. وكيف ما كيقولوا الاخت امينه، كيقول لك سول المجرب لا تسال لا الطبيب. تسول الطبيب. اللي كتكون عنده تجربه في الحياة وعراف وشاف، راه هو اللي كيكون فاهم الحياة مزيان. ونقول لك واحد الكلمة، شي هاد الحياة لا بغى الواحد يعيش فيها وهو يدخل سوق راسو، ما يدير مشاكل، ما يمشي يسرق عباد الله، ما يمشي يبيع داكشي الخايب اللي كيبيعوا الناس، ما يدير حتى حاجة، يكون معقول ويصلي ويتقى الله ويشوف ربي اش غادي يدير معاه، والحمد لله. وتا دابا غنقول لكم واحد الاغنية كنا كنغنيوها في الحبس وغنتسمعوها وتعرفوا بان الواحد راه كيكون في الحبس مهموم ومغموم ومديوم وحزين. يا مالي ويا ربي مالي، كي الاول كيف الثاني، والاول ما هناني والثاني وزاد بلاني، ما تقولوا حتى شي كلمة، الضرب دا وجاتني ظلمه، عكاشة وجاتني ظلمه، راه المدير كاين تما. كنت البنية ولالة البنات، وليت نسهر وليت نبات، شرفي مشابي القنات، راه ليام الغادرة بيا، واللي نهار الجنايات تما ورا الروح فنات. سمعوني يا سادات راني مشيت جنايات. الاخت امينه، نعم سيدي. ما سخيناش بك، ان شاء الله مازال غنعاودوا معك حلقة اخرى ان شاء الله. الى هنا ناتي الى نهاية هذه الحلقة، والسلام عليكم.